زين استني شوي، استني خلاص. شوفي جبت لك وردة حلوة كتير. شميها. طب شميها انت زي النور هيك ليش؟ اسمعيني، اللي صار امبارح خارج عن سيطرتي وسيطرتك، وانا بحكي لك متأسفة جدا. استني، متأسفة وعندي وعودات، راح اعمل رياضة وراح ابطل اكل من عندك. استني شوي، ليش انت بتسمعيش؟ ليش بتستنيش للاخر؟ طلعي على هالمفاجأة، انتوا كلكم زي بعض هيك. كيف؟ شو رأيك؟ ذهب يا بنت الحلال، ولك ذهب. بقرة انت، بقرة والله ما بتستاهلي. هات انصرفي. طيب جبني بس، جبني